Salam alaikum. Toujours maintenant, on a fait calcul de l'enthalpie. La première méthode de calculer l'enthalpie, c'est la loi de Kirchhoff. هذا اللي راه بالناس وهو سهل. دروك لوا دو كيرشوف هو يعطينا إمكانية نحسبو l'enthalpie كي يعطونا دو تمبيراتور ديفيرون. دروك لوا دو كيرشوف شي يقول قلنا l'enthalpie اللي هي delta H de réaction à l'état standard de la température T2 اللي هي T final تساوي le delta H de réaction à l'état standard تاع T1 plus la variation de nombre de moles fois le CP à pression constante fois la variation de T. هذه l'enthalpie de la réaction. وعلى بالنا بلي دي تي هي تي دو موا تي ان صح. وتاني هذه زدتها باش منقدرش نعاود لونتروبي دان رياكسيون هي نفسها في تي دو تساوي لا فارياسيون دو لونتروبي دو رياكسيون ليتا ستاندارد تاع تي ان بلس لا فارياسيون دو نومبر دو مول سي بي ln تي دو على تي ان. ln تي دو على تي ان هي دي تي على تي، باسكو على بالنا بلي لونتروبي هي لا ديريفي دو تي سور تي، على بها درنا ln باسكو دي تي لا فارياسيون دو دي تي هي في دو على في دو موان في ان، بصح دي لا فارياسيون دي تي على تي هي ln تي دو على تي ان. صاي تولينا la variation de l'entropie de réaction تساوي la variation de l'entropie de réaction de T1 ou à T2 plus l'intégrale à T1 et T2 de quoi? De delta N Cp dt sur T. علما بلي أن تاني delta N تاع Cp delta N Cp تساوي la somme de nombre de moles fois Cp de produit moins la somme de nombre de moles Cp de réactif. الورقة دوهاز قانون ساهل ماهل، عليك غير تطبق ديجا تكون حاسب دلتا اش دو رياكسيون بالقانون الاول تاع هذاك برودوي موان رياكتيف وتحطها، وراك تحوس على دلتا اش في تي دو و دلتا ان عندك قانون تاعها هذا هو دلتا ان سي بي و دي تي عندك تي دو عندك تي ان وعوض. لا سانكيام ميثود وهي لا ديرنيير ميثود الميثود تاع السيكل. يعطونا ان رياكسيون مثلا A gazeux plus B2 gazeux تعطينا ان رياكسيون C. قلنا لا دوزيام ميثود لا سانكيام ميثود سي دو سيكل يعطونا ان رياكسيون A gazeux plus B2 gazeux تعطينا C gazeux. دونك لي سيكل نقدروا نحسبوا بها لو دلتا اش دان ليزون و دلتا اش دو فورماسيون. هادي تاني تحفظ الطريقة نديرو سهم هاود، هادي سهم هاود ومعناتها دلتا اش تاع ديسوسياسيون تقعد ا تولي غازو. مثلا هنا تكون عندنا ا دو تحتها تولينا دو ا بليس ديسوسياسيون تاع بي دو تولينا دو بي، وهذا السهم طالع كيما هاكا نديروه. دروك دلتا اش دو ليزون عندنا دلتا اش دو رياكسيون تاع ليزون توجور دلتا اش دو ليزون هذا سهم التهاود غنديرو موان هذا تاني موان، والسهم هذا اللي طالع غنديرو بلس. شغادي تولينا دلتا اش دو ليزون تساوي موان دلتا اش ديسو، باسكو قلنا موان تما موان هادي هنا موان شاه دلتا اش ديسو تاع رياكسيون ا بلس موان توجور رانا في سهم هاود دلتا اش ديسياسيون تاع بي دو
هذا بلوس، باسكو رانا في الطالع ولات بلوس دلتا اش ديسو تاع هذا. دروك في الدلتا اش دو فورماسيون عندنا دلتا اش دو رياكسيون تولي العكس، السهم هاود يولي بلوس والسهم طالع يولي موان، تولي لنا دلتا اش دو فورماسيون تساوي دلتا اش دو ديسياسيون صاي تاع الموليكول ا هاودي، تما سهم هاود بلوس راني ندير بلوس دلتا اش ديسياسيون تاع بي دو هاودي بلوس، كي تشوف سهم طلع زائد قوس عريضة كي نقول موان دلتا اش ديسياسيون تاع سي، باسكو طالع تما موان دلتا اش ديسياسيون. هادي تحفظ ديجا راه كاين ان اكزومبل والله فاش تروح عليه، اكزومبل شباب وسهل. دروك لي لوا دو لا فيزي، لي لوا دو لا فيزي قلنا معنا ان عندنا ا بلس بي تعطينا سي، لا كاتيغوري تاع الرياكسيون هادي دلتا اش دو رياكسيون هي انفورماسيون، تما il va former تركيب، تكون عندنا الموليكول سي يعطينا ا بلس بي، هادي دلتا اش ار دو اللي هي ديسوسياسيون، هادي اللي كنا نهضرو عليها تفكيك. وعلى بالنا بلي دلتا اش ديسوسياسيون تساوي موان دلتا اش دو فورماسيون، دي فوا يعطي يقولك احسب دلتا اش دو فورماسيون بالقانون اللي على بالنا بيه، ومن بعد يقولك ديدوي ما يقولكش حسب، غير استنتج. تما دلتا اش دو ديسوسياسيون هي موان دلتا اش دو فورماسيون، وعلى بالنا بلي دلتا اش دو فورماسيون صغيرة على الزيرو تما تلقاها بالموان، والدلتا اش دو ديسوسياسيون تلقاها كبيرة على الزيرو تما بالبلوس. صاي هادو هما لي لوا اللي نحسبو بهم لونطالبي، تما تحفظوا هذا 5 ما يبحروها لكمش كاع في تيرموشيمي. لي ديفيرونت لونطالبي دو رياكسيون، عندنا شعمل لونطالبي دو رياكسيون، عندنا لونطالبي دو كومبيسيون تلقاها صغيرة على زيرو، لونطالبي دو ليسون اكس يغريك مثلا نسمى او اش ولا او ولا ليزون، مهم ما عندهاش انستنتاج ما نقدروش نستنتجو تما. وعندنا دلتا اش دو فورماسيون صغيرة على الزيرو، وعندنا دلتا اش دو ديسوسياسيون كبيرة على الزيرو، و دلتا اش دو ترانسفورماسيون فيزيك هذه منتحقوهاش ما عندكم نديرو بها. مهم ترانسفورماسيون فيزيك تما الليطة تاعها تحول من ليطة سوليد لليطة ليكيد ولا غاز متحوسوش عليها. مهم ومازال بروشان فيديو نزيد نكملكم.